اللعيبه هي اللي شايله المدرب. المفروض المدرب هو اللي يشيل اللعيبه، لكن العكس، اللعيبه دايما هي اللي بتشيل المدرب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، اهلا بكم في حلقه جديده. كنت قايل لك قبل كده في الحلقه اللي فاتت، صروب لما وعد الناس وقال انا هلعب الماتش الجاي باداء وهعمل نتيجه، ده علشان عارف ان تريزيجيه رجع. انما ولا شفنا اداء النهارده، ما شفناش غير نتيجه، انما ما شفناش اداء. ومش بفضل تريزيجيه لوحده، امام عاشور كان فايق وتريزيجيه كان فايق، ويعني في لعيبه كانت فايقه، فانت كل ماتش لعيبه هتفوق هي اللي هتشيل لك الماتش. انما انت بادئ الماتش اللعيبه مش عارفه، مفيش شكل واضح، اللعيبه مش عارفه هي هتعمل ايه. بتلعب بستتين قدام المقاولين العرب، بتلعب بستتين قدام المقاولين العرب ليه؟ مركز 17 في الدوري ولا 19 تقريبا، بتلعب بستتين قدامهم ليه؟ تالت اضعف اضعف هجوم في الدوري، بتلعب قدامهم بستتين ليه؟ تخيل ان تالت اضعف هجوم في الدوري يهددوا مرماك، يدخلوا جونين، واحد اوف سايد واحد جون، والاوف سايد ده اوف سايد بايه؟ بملي ملي كده، ملي اتحسبت اوف سايد. هو اوف سايد صاحب من المناسبه يعني، بس يدخل في الجون اوف سايد ويتلغي، ويدخل في الجون وتتهدد ويعملوا عليك خطوره من ثلاث اضعف هجوم في الدوري ليه؟ يعني الاهلي وصل كده. انا دايما بقول يا عم انت دفاعك ضعيف، مع ان دفاعك قوي على فكره، يعني دفاعك قوي، هذا الرياض حلو. ياسر ابراهيم الفتره ديت وحش وبطيء قوي في الخروج بالكوره، ومش مش لازم يبقى ضامن اساسي يعني. ياسر ابراهيم لازم تدفع شو، جرب الجزار بيقولوا مصاب، لكن انا بقول لك هو مش مصاب، صلوبه مستبعده، لان صلوبه دايما بيقرر استبعاده وبيتدرب دايما مع التدريبات الجماعيه مع الفريق. يا عم مش عاجبك دخل بيكهام، يا عم دخل اي حد مكان ياسر ابراهيم، عرفه ان في حد مكانه، هو مش ضامن اساسي. بطء بالكره غير طبيعي من ياسر ابراهيم. انت داخل الماتش اصلا الفريق كله مش عارف هو بيعمل ايه، بتلعب بستتين طبعا. اليو ديانج، طب اقول لك على حاجه، كوكا لما نزل النهارده كان احسن من اليو ديانج. وانت لو مدرب هتلعب بستتين تلعب بكوكا ومروان، كوكا ومروان ما تلعبش باليو ديانج. يعني كوكا اللي بنتهيأ عليه هو لا، في نص الملعب بيباص، بيعرف يباص. ده اليو ديانج بيباص اصلا في نص الملعب بالعافيه، فانت بتطلعه يهاجم. فانت ليه كوكا بقى يعرف يطلع يهاجم دي في نص الملعب؟ كان في الباك وحش، لا هيطلع في نص الملعب هيهاجم ويعمل لك شغل احسن من اليو ديانج على الاقل. انما انت داخل ما فيش تكتيكيات، اللعبه هي اللي شالتك النهارده. ثلاث تسديدات على المرمى وثلاث اجوان. تريزيجيه ما كانش فايق قوي، بس سجل لك جون براسيه، ويبقى تريزيجيه في الملعب، تريزيجيه حتى لو مش فايق. امام عاشور هو اللي كان فايق النهارده، هو اللي سجل النهارده. بالعمري كان فايق، عمل بلا اسيست واسيست، مع ان الهدف الثالث ما اتحسبش لحسين الشحات، بس بالعمري بصها له حلو قوي يعني. فانت اللعيبه اللي شالتك النهارده تكتيكيات ما فيش تكتيكيات خالص. بيراميدز كسب النهارده 3-1، سيراميكا 2-2، طلع بره المنافسه. ربنا يستر، وكل التوفيق للاتحاد السكندري، وقفشه بكره يطلع يخسروا الزمالك، ويبقى 40 40 40 40، ويبقى الدوري في رجلك، مع ان لسه الدوري في رجلك، بس بالله شايفه ده لا، الدوري مش في رجلك. سروب بيمشي، انا من وجهه نظري يمشي، ما يكملش الموسم، لان مش باين انه هيدي حاجه. ده كده كده سروب لو مشيته دلوقتي فانت هتدفع له بقيه عقد، ده لو مشيت في اخر الموسم فانت هتدفع له كمان 3 شهور. ده كده كده هتضطر تدفع له بتاع 10 شهور زياده بس لو اقل. مش مشكله بقى، عادي، ما احنا بندفع لريبيرو وبندفع لكولر، بس على الاقل حسنوا شكل الفريق. يعني مش متوقع حاجه من الاهلي السنه دي. الاهلي يا عم ما بتعرفش تدافع، هاجم، وخير وسيله للدفاع الهجوم، ان انت ولا بتهاجم ولا بتدافع، انت مش عارف انت بتعمل ايه في الملعب. مفيش شكل واضح، مفيش اي حاجه بتحصل، يعني مفيش اي حاجه بتحصل في الملعب خالص. مفيش حاجه تكتيكيه ولا شكل ولا اي حاجه. مش فاهم جايبين دنمارك بياخد راتب الكبير ليه؟ ليه مش فاهم، مدرب اجنبي ياخد راتب كبير ليه؟ عماد النحاس يا عم هاته مؤقت لاخر الموسم لو مش هتعرف تجيب مدربين. عماد النحاس هاته مؤقت، تعرف تجيب علي ماهر او اي مدرب مصري، هات اي مدرب مصري يمسك مؤقت لاخر الموسم، بعد كده هات مدرب اجنبي. انما وما تجربش في المدربين، وما تجربش تاني يعني. خلاص ما تجربش، انت ما بتعرفش تجرب، انت فاشل في اختيار الحاجات، انت فاشل، ما تجربش. مش هلوم صروب، ومش لان انا هلوم اللي جابه، مش هلوم صروب، لا هلوم اللي جابه. يعني انت مدرب نفس الفكره في كل ماتش، ما هو مش عارف هو بيعمل. اليو ديانج بيطلعه لازم يعني، اموت واعرف. اليو ديانج بيلعب خط نص يباصي بالعافيه، ليه بتطلعه جناح؟ مش فاهم. مش فاهم ليه بتطلعه جناح. واللامركزيه اللي قاعد تعملها لي ديت ما لهاش لازمه، ما بتعملش حاجه. اولا انت دخل التشكيله النهارده بمعظم، يعني معظم اللعيبه اللي الناس عايزاها. على فكره حراسه المرمى شوبير النهارده ما كانش كويس قوي يعني، بس كان مقبول. انت كده انت حولت الحراس لموظفين، مبروك عليك، مبروك عليك ان الحراس الاثنين بقوا موظفين. كل واحد يلعب ماتش، دي حاجه غريبه، ديت اول مره اشوفها في اي فريق. الاخطاء كتيره في الملعب، الفنيات كتيره كلها غلط، ما فيش حاجه حصلت النهارده صح الا الفوز و3 نقط المهمين جدا في سباق الدوري، انما انت ولا عملت حاجه صح النهارده. وادي دجله المقاولين العرب كان بيهددك. ده 20 مروان عثمان خد الكوره ولعبها حلو قوي لتريزيجيه، وبعدين تريزيجيه لعبها لامام عاشور ويلعبها لزيزو، دي كانت اول كوره خطرها في الماتش في الدقيقه 20. جاب ضغط من مروان عطيه، زيزو ضيعها بغرابه وتترد لتريزيجيه تاني وتضيع في الاخر. ده 34 بالعمري لعبها حلوه لامام عاشور اللي لعبها عرضيه تريزيجيه والجون الاول. ده مقاولين عرب بيدافع، وانت استحواذ سلبي، فرصتين في 35 دقيقه، انت متخيل؟
اول ما انت جبت الجون المقاولين راحوا هاجموك بقى، ولما هاجموك فضحوا دفاعك. فانت دفاعك ضعيف يا عم، هاجم انت. اول مره اشوف النادي الاهلي قدام المقاولين العرب. على فكره انك تجيب جون وترجع دي ما تحصلش غير قدام فرقه كبيره، انما انت بتلعب المقاولين العرب يعني ايه هجيب جون ودافع دي؟ فايلر لما كان بيجيب جون كان يدوس على التاني وعلى التالت، وكان يزعل اللعيبه لو ما دسوش. فانت حاجه غريبه تجيب جون ترجع لورا. مع كولر الناس بتقول دفاع، لا مع كولر كنا بنكسب 4 و3. المقاولين العرب هجمه خطيره بعد الجون، وبعدين 38 لعبه برضه عرضيه خطيره وشوبير شالها. ده 44 تسديده اليو ديانج بعد وصل مروان عثمان مره جنب العرض. الحاجه الوحيده اللي اليو ديانج عملها النهارده هي الشوطه دي، بس دي الحاجه الوحيده اللي عملها، غير كده مفيش اليو ديانج. هو كده كده ماشي يعني. ده 44 نهايه الشوط الاول بقى باربع تسديدات مقابل تسديدتين المقاولين. انت متخيل؟ او انت متخيل 4-2 في التسديدات المقاولين العرب على الاهلي؟ الاهلي اللي دايما بيهاجم. معرفش. 51 المقاولين يسجلوا الهدف الاول بيتلغي التسلل يسال عنها شوبير والدفاع. يعني مش هنجامل شوبير ونقول شوبير يقف، هو شوبير يقف لكن غلط النهارده. ليه؟ بسبب المداوره. ليه؟ بسبب ان شوبير عارف انه مش هيصد الماتش الجاي بس هيصد الماتش اللي بعده. عارف انه بقى خلاص موظف، مفيش حاجه يثبت نفسه علشان، مفيش حاجه يلعب علشان. محمد الشناوي كذلك نفس الموضوع. فانت حل العداله واعمل، حل العداله ولعب شوبير اساسي. 61 تسديده وشوبير يشيلها. تسديدات ضعيفه كلها من المقاولين العرب، بس تسديدات بيهددوا. لو كان عندهم لاعب حلو ولا لاعب بس حلو في الهجوم كان هيسجل. ده 65 طلع زيزو تبديل منطقي جدا، ما عملش اي حاجه زيزو النهارده. واليو ديانج تبديل منطقي جدا، طلع الاثنين الوحشين. نزل بن رمضان وبن شرقي. بن شرقي النهارده نزل عمل ماتش حلو، وبن رمضان برضه عمل ماتش حلو كمان. بن شرقي النهارده راح في اخر دقيقه هجمه خطيره، هجم الجون يعني هجم الجون عدى من الواد بس شانكله لبس طار. ده 70 بن شرقي لعبها حلوه لامام عاشور، بعدين امام عاشور صاروخ. زي ما قلت لك اللعبه اللي تشيلك فرديات بقى، دي فرديات، دي مش جمله، دي مش بساط من الجون من تحت لقدام زي ما بنشوف مع وادي دجله. ارجع اتفرج على وادي دجله، الجون بتاعهم الهدف اللي بيجيبوه بيبتدي من حارس المرمى، باص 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 جول. لا انت هنا شفت الجون ده من لمستين. امام عاشور بالصلاه على النبي كده البن شرقي، بن شرقي امام عاشور حطها جول. ده 75 مرتده خطيره جدا خطيره جدا. تريزيجيه علقها وحشه قوي، ما كانش فايق النهارده. تريزيجيه كان لازم يطلع بدري لانه لسه راجع من الاصابه، ما كانش يطول، كان يطلع مع زيزو، ما كانش يطول ده كله وينزل حسين الشحات. اللي حسين الشحات يبدو ان اسلوبه مش مقتنع بيه، بس على الاقل يبقى ينزل بدل طاهر. مش شفناش طاهر النهارده يعني الحمد لله. 81 المقاولين تسديده حلوه وشوبير صدها او تترد تاني للمهاجم، وزي ما قلت لك لو لعب حلو كان جاب جول. تترد للمهاجم هو جون فاضي ما جابهاش. بالمناسبه دي كانت تتمسك، شوبير فلتت من ايده، يعني ما فلتتش بس هو صد ان هو يرميه. 79 طلع مروان وتريزيجيه مروان عطيه طبعا وتريزيجيه، ودخل الشحات وكوكا. اللي كوكا عمل اداء احسن من اليو ديانج. فانت لو بالعدل الماتش الجاي لو هتلعب بستتين كوكا ومروان، لكن من وجهه نظري انت هتلعب طلائع الجيش هتلعب بستتين ليه؟ هتقولي مدفع وحش وبنستقبل. هاجم يا عم، هاجم. هاجم مش مشكله لما تستقبل، بس هاجم وريني انك بتعمل حاجه. يعني وريني انك مميز في حاجه. انت ولا مميز في هجوم ولا في دفاع، وريني انك مميز في حاجه. 85 هدف المقاولين العرب. هدف يعني يسأل عنه الدفاع طبعا، ويسأل عنه ياسر ابراهيم. اللي يرجع للجون هتلاقي كل لاعب ماسك لاعب الا ياسر ابراهيم لوحده، مش ماسك حد واقف لوحده. انت فاهم شويه بيعمل ايه. وزي ما بقول لك ياسر ابراهيم عنده بطء، ولازم نشوف حد جديد يدخل في الدفاع. هذا الرياض اثبت نفسه، الصفقات بتثبت نفسها اهو. هذا الرياض اثبت نفسه وبالعمري اثبت نفسه، والعين اللي جابت الاثنين دول تقدر تجيب لعيبه ثانيه. اللي جاب بالعمري يقدر يجيب غيره، اللي جاب وسام علي يقدر يجيب غيره. انا مش فاهم جبته كاموش ازاي، مش فاهم. 93 هجمه خطر المقاولين بيهددوا وتصدى شوبير، ثالث اضعف هجوم في الدوري بيهددوا. دفاع النادي الاهلي اللي في مين؟ في بالعمري، في احمد عيد اللي غير مقنع تماما، بدا بكلام فؤاد بس اتصاب. بس هنبص على قلبين الدفاع، سيبك من الباكين، هنبص على قلبين الدفاع. كنت بتلعب النهارده بياسر ابراهيم اساسي في منتخب مصر، بتلعب النهارده بهذا الرياض اثبت نفسه اول ما جه. بتلعب بقلبين دفاع على الورق هم اقوياء، لكن طريقه الدفاع وعلى التكتيكيات لا. لا حول ولا قوه الا بالله يعني. 93 قلنا شوبير يصد. ده 95 حسين الشحات. ارجع شوف بص بالعمري بقى، مزجني بالعمري. كوكا ده بالعمري بقى مزجني. ثبت الواد ورقصه وقام جاي لعبها باصه حلوه لحسين الشحات، جون على طول. اتحسبت هدف عكسي بس حسين الشحات عمل مجهود فيها، وبالعمري هو المجهود الاكبر. بالعمري اسيست حلو قوي، حلو قوي الباصه دي. زي ما قلت لك فرديات، يعني باصه بالعمري ديت ما كانتش تحصل لولا اللي بالعمري موجود. يعني لو كان كوكا اللي في المركز ده ما كانش عملها.
فانت بالعمري رقص وباصه فرديات على طول، ترقصها من بالعمري لحسين الشحات بفرديات، حسين برضه تشوط وتخبط في الدفاع وتدخل جول. الدقيقه 98 انفراد بقى، بن شرقي رايح انفراد ومعاه 2 3 تقريبا، ورايح انفراد خلاص يعني 2 3 على الجون رايحين خلاص، وبن شرقي عدى وخلاص ورايح، الواد شانكيلو خد طرد وفاول. الاهلي يدخل في هدف من ثلاث اضعف هجوم في الدوري من المركز ال 17 في الدوري، بنكسب 3-1 بالعافيه، لولا فرديات اللعبه هي اللي كسبتنا. مش هنتناول نعتمد على حياه اللعيبه، اللعبه ماتش وحش ماتش حلو. اللعبه اتجمعت، تريزيجيه جمعهم واتعشوا مع بعض، ولا عملوا ايه مع بعض، كلوا فطروا اتغدوا اتعشوا مالناش دعوه. اتجمعوا مع بعض، الخطيب راح لهم التمرين، خلاص يعني نعمل ايه تاني؟ نعمل ايه تاني؟ ما اعرفش نعمل ايه تاني، لسروبا ما اعرفش نعمل ايه تاني، اللعيبه ما اعرفش، انا ما اعرفش نعمل ايه تاني. واحد زي محمد عبد الله ده يطلع ليه ما تفهمش. احمد رضا وانت عندك اودينج مش عارف يلعب، يطلع ليه احمد رضا ما تفهمش. تقييم اللعيبه، مصطفى شوبير 5/10، صد شويه كوره النهارده بس ما كانش اللي هو مصطفى شوبير اللي احنا عارفينه، خلاص اتحول لموظف يعني. هادي رياض لعب ماتش حلو 5/10. ياسر ابراهيم كان سيء النهارده 3/10. بالعمري 7/10، عمل ماتش حلو قوي هو كمان بالعمري. احمد عيد 2/10، ما يعجبنيش احمد عيد، ما يعجبنيش احمد عيد، ومش حلو انه يبقى البديل لمحمد هاني في المنتخب، يعني محمد عيد لا يستحق احمد عيد. اليو ديانج صفر، بتطلعه جناح وهو مش عارف يلعب خط نص اصلا، بيلعبها بالعافيه. يا عم بيفتك الكوره على عينه وعلى راسه، بس ديت لما تلعب ريال مدريد مثلا يعني انت لما تلعب ريال مدريد تحط اليو ديانج يا جدع، انما انت بتلعب بالمقاولين العرب. مروان عطيه 3/10 ده كان سيء، ما كانش حلو، مش ده مروان عطيه برضه اللي كنا عارفينه. امام عاشور 8/10، عمل ماتش حلو امام عاشور، نجم المباراه، حتى خد نجم المباراه، وبالنسبه له هو نجم المباراه. تريزيجيه 6/10 على الجون اللي سجله، لكن تريزيجيه في المجمل ما كانش في حالته، ما كانش تريزيجيه هو تريزيجيه يعني. ديت الكره الوحيده اللي تريزيجيه عملها خطوره على المرمى بجول، تسديده تريزيجيه راسيه تريزيجيه بجول، الجمله المحفوظه عرضيه راسيه تريزيجيه يخش للقلب يلعبها راسيه. مروان عثمان كان بيجري وكان بيتحرك، لكن ده مش وظيفه المهاجم، انا عايز المهاجم يسجل. ضغط وافتك كور، كان يعني النهارده بيضغط وعامل ضغط جامد وشغل حلو، لكن عايزه يسجل بقى. 3/10. احمد سيد زيزو صفر، برمضان نزل عمل شويه حلوين والله، بصتين حلوين كده. 4/10. اشرف بن شرقي 6/10، كان فايق النهارده لما نزل. حسين الشحات 6/10. كوك 4/10، كان احسن من مروان عطيه برضه، هو كمان والد يعني كوك نزل النهارده عمل ماتش حلو يعني بامان. بعد الماتش نيجي نشوف على الاحصائيات من المقاولين العرب، التسديدات 13/8، 5-3 على المرمى. المقاولين العرب، تخيل ان ثالث اضعف هجوم في الدوري يتفوق على النادي الاهلي. ترتيب الدوري، الزمالك لعب 18 ماتش، وبعد كده بيراميدز والاهلي 19 ماتش 19 ماتش، وسيراميكا لعبوا 20 ماتش. الزمالك 40 نقطة، بيراميدز 40 نقطة، الأهلي 40 نقطة، في انتظار هدية من الاتحاد بكرة. كده كده سيراميكا اتعادلت النهارده 38 بره المنافسة وخلصت ماتشاتها، فاحنا عايزين هدية من قفشة بكرة بقى، هدية من الاتحاد. حاجة أخيرة عايز أقولها، إن النادي الأهلي خطوة ما بعد أسرار إيه بقى؟ كده كده سروب مش هيكمل، كده كده سواء دلوقتي او في اخر الموسم. وانا بقول لك هو سروب اي خساره في الدوري لازم يتشال، اي خساره بعد كده بقى يتشال يعني، كفايه. عايزين ننقذ ما توقع انقاذه. على الاقل هو كده كده يلعب ماتش الترجي، بس ما لاقيهوش هو اللي بيلعب صن داونز، عشان هنشيل وهنشيل جامد. انت ولا عندك فكره هجوميه ولا فكره دفاعيه. في مدربين كده مميزين في الدفاع، انت طريقه لعبك متوازنه. طب هل انت مميز في الدفاع؟ لا. هل انت مميز في الهجوم؟ لا. في مدربين تلاقيه مميز في الدفاع مميز في الهجوم، انت ولا ده ولا ده. خطوه دعم بعد سروب، انا عايزك تجيب مدرب تشتغل بقى على كاس العالم، كاس العالم للانديه الجاي. وليه لا يعني، ليه ما نوصلش نص نهائي نهائي؟ ليه يعني، ليه ما نشتغل، ليه ما يكونش فكرنا اللي هو بعيد المدى، ليه ما نشتغلش اللي احنا نوصل نعمل حاجه محترمه في كاس العالم، نقدم نفسنا كنادي عالمي عالمي بقى، مش التمثيل المشرف اللي بنروح كل مره ونطلع مركز ثالث في الانتر كونتيننتال، وفي كاس العالم نطلع من دور المجموعات. لا، عايزين نثبت نفسنا للعالم. انت عندك المقومات وتقدر، عندك الفلوس، عندك الحاجات دي كلها، استثمر بقى صح، اشتغل صح على الناشئين، اشتغل صح على اللعيبه اللي هتجيبها، على اللعيبه اللي انت لما تجيب لاعب زي جراديشار جبته 22 سنه 23 سنه مشيته. انا عايزك تشتغل على اللعيبه اللي زي دي. خلاص جراديشار مش وخلاص وراح لحاله، ما تعرفش هيرجع ولا لا، بس انا عايزك تشتغل على اللعيبه اللي زي دي 23 سنه 24 سنه، وتجيبه وتلعبه وتديله، يبقى مشروعك انت. انت ما تقدرش تخش تجيب لاعب ب 40 30 مليون، بس تقدر تجيب لاعب للمستقبل، تقدر تجيب لاعب زي وسام ابو علي. وسام ابو علي مال الدنيا، هو مفيش غير وسام ابو علي ده بس يعني ولا ايه؟ وسام ابو علي مال الدنيا. روح شوف مهاجم الترجي 19 سنه اتفرج عليه، ابو بكر اتفرج عليه، مهاجم مدمر دمار. انا نفسي اشوف ده في الاهلي، نفسي اشوف التكامل الكروي في النادي الاهلي، ده مش شايفينهم بقالنا كتير. ثلاث نقط مهمين النهارده، ان شاء الله الاتحاد يكسب الزمالك بكره، ولو الاتحاد ما كسبوش احنا نكسبهم عادي ونقوم احنا بالواجب.
دوري الاهلي ان شاء الله، دوري ابطال افريقيا للاهلي برضه ان شاء الله، ان شاء الله. يعني كل اللي بنقوله ده يطلع غلط، وسروب يطلع عنده فكره ويعمل معانا حاجه. كده نكون وصلنا لاخر حلقتنا النهارده. ما تنساش اللايك والفولو. السلام عليكم.